بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ما بعد، إذا نحن الآن في حصة جديدة مع مادة الرياضيات بالنسبة للمستوى أولى باك آداب وعلوم إنسانية. إذا يعني آخر درس الذي سيكون في هذه السنة. إذا étude et représentation graphique d'une fonction numérique، دراسة وتمثيل دالة عددية. جيد. إذا في هذه الفقرة إن شاء الله غتكون خاص بالفقرة الأولى، يعني الفقرة الأولى واحد غندرسو فيها دراسة دالة، يعني donc fonction polynomial sous la forme ax au carré plus bx plus c. وغنشوفو واحد جوج ديال النقط فيما يخص يعني لي ليميت اللي شفنا في الدرس ديال النهايات. نعم، اذا في هذا الدرس غنجمعوا فيه كل شيء، داكشي اللي شفنا في النهايات وفي الاشتقاق. اذا ان شاء الله. اذا اول شيء غنشوفوا دونك premièrement les asymptotes de la courbe C de f d'une fonction f. دونك وهذه بالضبط بالنسبة لكم نشوفوها بالنسبة للفونكسيون إذا كانت فونكسيون راسيونيل. الأسيمبتوت هما المقاربات ديال منحى دالة f. نعم، إذا هنا شفنا si la limite x tend vers plus ou bien moins l'infini de f de x égale à un nombre b. Un nombre b signifie que si de f admet un asymptote horizontal، واحد المقارب اللي هو أفقي، المعادلة ديالو y تيقال ا بي، y تيقال هاد العدد اللي شفنا. ثم النقطة الثانية si la limite de f de x lorsque x tend vers a plus ou bien a moins، يعني على يسار أو على يمين، على droite de a ou bien à la gauche de a، ديال f de x est égal plus ou bien moins l'infini. يعني هنا donc signifie que donc si de f admet un asymptote اللي هو vertical. donc المعادلة ديالو x يساوي vertical x يساوي هاد العدد a. نعم، إذا هادو مهمين بالنسبة يعني المقاربات ديال سي دو اف. إذا حيت ممكن يعني في الريبريزونطاسيون غرافيك نستعملوهم، خاصة إلا كانت عندنا لا فونكسيون راسيونيل. لأن غنشوفو إن شاء الله إيتود ديال لا فونكسيون اللي هي بولينوم بالنوعين ديالها سو لا فورم يعني دوزيام دوغري و تروازيام دوغري، وغنشوفو هادي ديال الفونكسيون راسيونيل في آخر يعني الفقرة إن شاء الله. إذا مزيان، دونك هنا غنشوفو واحد لابليكاسيون بالنسبة لهاد لسامبتوت. ابليكاسيون soit f une fonction numérique
numérique défini par f de x égale 3x moins 2 à la x moins 2. Donc, calculer la limite x tend vers plus l'infini de f de x et la limite x tend vers plus l'infini, tend vers 2, donc à droite de f de x. Donc, et interpréter géométriquement le résultat obtenu. أول هندسيا النتائج. مزيان، إذا تعطى لينا هاد ليكزومبل هذا. نعم، إذا اش خاصنا نديرو؟ نحسبو لا ليميت. دونك هنا سوليسيون. دونك هنا لا ليميت x tend vers plus l'infini ديال f ل x، يعني لا ليميت ديال x د بلس لانفيني ديال 3 x ناقص 2 على x ناقص 2. اش قلنا؟ دونك هي النهاية ديال الحد أكبر أس في البسط على الحد الأكبر أس في المقام. دونك لا سي لا ليميت x بلس لانفيني بلو غران تيرم هنا 3x على x. دونك غنختزلو غنلقاو معدا 3. دونك حسبنا لا ليميت ديال اف ل x عندما يولي الى زائد ما لا نهاية، لقينا عدد. دونك هنا لانتربريتاسيون اش عندنا؟ دونك سي دو اف، دونك ادمي ان اسامبتوت horizontal y est égal à quoi? Est égal à p, c'est-à-dire est égal à 3. y est égal à 3. نعم، جيد. دونك بالنسبة لا ليميت الأخرى، لا ليميت x tend vers donc à droite de 2، donc ديال f ل x est égal la limite ديال x 2 donc à la droite de 3x moins 2 إلى x moins 2. اش قلنا؟ غنعوضو 3 في 2 ناقص 2 على 2 ناقص 2. دونك 6 ناقص 2 على 2 ناقص 2، يعني غتعطينا 4 على 0. دونك ال على 0 اش قلنا؟ غتكون تساوي ما لا نهاية، ولكن خصنا نديرو اش؟ طابلو دو سين ديال دونك اكس موان 2 ديال هاد الحدود ديال التي توجد في المقام. دونك اكس موان 2 est égal à 0، c'est-à-dire x égale à 2. دونك 2. دونك هنا من الدرجة الأولى هنا إشارة أ، يعني هاد العدد اللي حدا إكس يعني موجب، وهنا إكس إشارة أ. دونك على يمين 2، دونك هاد صفر غتكون زائد، دونك هنا زائد على زائد غتعطينا زائد ما لا نهاية. مزيان. دونك هنا l'interprétation c'est du f admis h on asymptote vertical x est égal à juge. مزيان.
دونك مزيان. دونك هنا باش غير كتوضيح، هنا مثلا الا بغينا نرسموه ملي تنديرو معلم، هنا عندي 1 2 3 دونك ها هما لي زيكس ها هما لي زيكريك. دونك ها هو هوريزونتال، دونك هذا هو الاسامبتوت اللي هو إكغيك إيتيكال 3. بالنسبة لهذا المثال إلى هنا، دونك هنا عندنا إكس، عندنا إكس يساوي 2، دونك إكس يساوي 1، إكس يساوي 2. ها هو فيرتيكال. دونك هذا هو إكس يساوي لاسامبتوت اللي هو إكس يساوي 2 اللي هو مقارب ديال هاد سي دو إف. نعم جيد. إذن هذا فيما يخص يعني الفقرة الأولى. إن شاء الله غنشوفو الفقرة الثانية. إذن الفقرة الثانية غتكون خاص ب étude et représentation d'une fonction اللي هي يعني مثلا بولينوم ولا راسيونيل. إذا غنشوفو بولينوم يعني سو لا فورم ax au carré plus bx plus c، يعني ثلاثية الحدود، دونك دوزيام دوغري. دونك مزيان. إذا أول حاجة إذا غتبعو دائما هاد الطرق اللي كندير هنا، وراه إن شاء الله غديرو الإنجاز ديال التمرين سهل. دونك لا فورم هي اش a au carré plus b x a au carré x plus bx plus c، هي يعني الصيغة ديالها. دونك مزيان. دونك أول حاجة بالنسبة لهاد الدالة غنشوفو ماذا دومين دو ديفينيسيون، مجموعة التعريف. إذا دائما مجموعة التعريف هو R، مجموعة التعريف دائما الحدودية هو R. نعم. ثم ثاني حاجة غنشوفوها هي المشتقة، لا فونكسيون ديريفي. هي ياش هي المشتقة ديال هاد الدالة كاملة، يعني المشتقة ديال a au carré بريم زائد bx بريم زائد c بريم. هنا غتعطينا جوج ax يعني ax، وهنا غتعطينا b لأن المشتقة ديال x هي 1، وهنا 0، يعني سو لا فورم ديال ax بلس b. يعني دائما تعطينا توجور تعطينا بروميي دوغري، هاد لا فونكسيون اللي هي بروميي دوغري. مزيان. هاد أ تنعنيو به هنا جوج في أ، يعني جوج في أ، يعني أ يعني مثلا هنا 3 إكس أو كاري، يعني جوج في 3، يعني جوج في 3 هو 6، يعني كيعطينا أ، يعطينا واحد العدد مع أ و بي راه هما أعداد حقيقيين. مزيان. دونك وثالث حاجة درنا المشتقة تنمشيو نلج، يعني إذن نعم الفقرة المولية هي غتكون مونوتوني رتابة دو اف، رتابة الدالة اف. نعم. إذن باش نحددو الرتابة ديال اف، إذن أولا نغيزودو l'équation اللي هي f prime de x égale à 0، يعني كتعني ax f prime de x هي ax زائد b تساوي 0.
يعني أن أ إكس كيساوي ناقص بي، يعني أن إكس كيساوي ناقص بي على أ. مزيان. دونك وغنمشيو لاش نديرو طابلو دو سين جدول الإشارات دو إف بريم دو إكس. دونك جدول الإشارة تنرسمو جدول، دونك هكا. دونك ناقص ما لا نهاية تل زائد ما لا نهاية، وهنا تنحطو إكس يعني ناقص بي على أ، وهنا إف بريم اللي هي نيت أ إكس زائد بي. دونك هنا اش تنديرو؟ هنا تنديرو لو سين دو أ، هاد أ هذا ولا هاد أ اللي عندنا منذ البداية إلا كان موجب كنديرو زائد. هنا العكس لانفيرس دو سين دو أ. إلا كانت هنا موجب، إلا كان موجب أ أكبر من صفر كنديرو زائد وهنا ناقص. إلا كان أ أصغر من صفر كنديرو هنا ناقص وهنا زائد. دابا غنشوفو هادشي في التمرين. نعم. دونك أ نعم. بزاف. دونك عاد يعني الرتابة، اش كنعنيو بالرتابة؟ دونك إلا كانت المجال فاش عندنا زائد، يعني اون دي كو اف دو اكس اي كرواسونت تزايدية. إلا كانت ناقص اون دي كو اف اكس اي ديكرواسونت. مزيان. عاد نجيو من بعد إلا حددنا المونوتونية يعني الرتابة، غنمشيو لاش لطابلو دو فارياسيون جدول التغيرات دو اف. هو نيت هاد الجدول هذا تنزيدو ليه الجزء ديال اف يعني الرتابة. مزيان. دونك هنا اف بريم وهنا اف. دونك ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية، هنا ناقص بي على أ. دونك عفوا هنا تتكون ماشي هكا، تكون يعني الصورة ديال اف، الصورة ديال ناقص، عفوا الصورة ديال ناقص بي على أ، الصورة ديال ناقص بي على أ. دونك هنا تنديرو لي سين يعني زائد ولا ناقص لي سين، وهنا تنديرو لي فليش حيت إلا كانت كرواسون تنديرو فليش يعني اون هو، إلا كانت ديكرواسون اون با فليش تمشي اون با. غنشوفو لابليكاسيون من بعد باش نفهمو كلشي هاد الفقرة ديال الدرس. مزيان. ثم آخر حاجة هي الريبريزونطاسيون غرافيك. ديال سي دو اف، ديال المنحنى ديال لا كورب سي دو اف. مزيان. إذا هنا باش يعني نديرو الريبريزونطاسيون لازم تعرفوا بأن هاد الريبريزونطاسيون ديال سي دو اف، دونك سي دو اف
تكون sous la forme d'un parabole. شحال الجمع؟ مزيان، عندو لي سومي، نديرو السومي ديالو. و بالنسبة لسميتو باش نرسموه تنديرو l'intersection avec les axes ديال المعلم. لي زاكس يعني اكس ديزوردوني رتيب، تنكالكوليو الصورة ديال صفر مع اكس ديزابسيس، يعني افاصيل تنديرو الحل ديال المعادلة دالة كاملة اف ل اكس تساوي صفر. غنشوفو يعني ا اكس اس 2 زائد بي اكس زائد سي تساوي صفر، كنحسبو الدلتا داكشي اللي شفنا في المعادلات ان شاء الله. اذا غنعاودو كلشي داكشي ان شاء الله. جيد، اذا هذا فيما يخص الدرس، يعني دراسة وتمثيل الدالة بولينوم سو لا فورم ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي، يعني حدودية من الدرجة الثانية. نعم، اذا غنديرو لابليكاسيون عليها. هنا غنشوفو حالة الا كانت ا اكبر من صفر ولا بي اصغر من صفر. اذا غنشوفو ا اكبر من صفر، وبالنسبة لبي اصغر من صفر راه غير العكس ديال ا اكبر من صفر. نعم، اذا عندنا لابليكاسيون. دونك soit f fonction définie par f de x au carré moins 4x plus 3. هو نموذج من الامتحان. définie d de f. إذن أولا غنشوفو d de f. دونك d de f هي r. شفناها هي d de f، يعني دائما هي r. ثم السؤال الثاني، on calcule les limites de f à l'extrémum de d de f. l'extrémum هي محدات، يعني المحدات ديال هادي راه هي ماذا؟ ناقص ما لا نهاية وزائد ما لا نهاية فقط. دونك لي ليميت x إلى زائد ما لا نهاية ديال f de x كتساوي لا ليميت ديال x إلى زائد ما لا نهاية ديال x أس 2 مع 4x بلس 3، اللي هي يعني الحد الأكبر أس x أو كاري، و x أو كاري يعني بلس ما لا نهاية أو كاري عطاتينا ماذا؟ بلس ما لا نهاية، لأن هنا أس 2 يعني بيغ. بالنسبة لا ليميت x إلى ناقص ما لا نهاية في x هي لا ليميت ديال x إلى ناقص ما لا نهاية x أو كاري موان 4x بلس 3، يعني لا ليميت x إلى ناقص ما لا نهاية x أس 2، وهنا ناقص ما لا نهاية أس 2 بيغ غتحول لينا لاش؟ زائد ما لا نهاية. دونك ناقص في ناقص زائد. جيد، إذا هنا حسبنا لي ليميت. ثم تخوازيام عندنا اف لي صفر هي صفر أس 2 ناقص 4 في صفر زائد 3، يعني صفر ناقص صفر زائد 3 يعني 3. اف لي واحد يعني 1 أس 2 ناقص 4 في 1 زائد 3، كنعوضو إكس. دونك يعني 1 ناقص 4 زائد 3 كتعطينا ناقص 3 زائد 3 يساوي صفر. بالنسبة لإف لي ناقص 1، ناقص 1 أس 2 ناقص 4 في ناقص 1 ندير بين قوسين لأن عدد سالب، دونك يعني 1 زائد ناقص مع ناقص زائد 4 زائد 3، يعني 5 زائد 3 تعطينا 8. جيد، هادو غنحتاجوهم في البريزونطاسيون، يعني في التخصص ديال سي دو اف. نعم، مزيان. دونك كاتريام بغينا
نبينو أن اف بريم دو إكس هي جوج عامل إكس ناقص واحد. دونك عندنا اف بريم دو إكس هي إكس كاغي ناقص 4 إكس زائد 3 بريم، اللي هي إكس أس 2 بريم ناقص 4 إكس بريم زائد 3 بريم. يعني هنا جوج إكس، هنا ناقص 4 في واحد زائد صفر، اللي هي اش جوج إكس ناقص 4. وهنا جوج إكس ناقص 4 هي جوج إكس ناقص جوج في جوج، عامل يعني عامل مشترك فاكتور كومان. دونك هنا جوج عامل هذا إكس ناقص واحد، جوج عفوا هنا جوج ناقص جوج هنا ناقص جوج ناقص 2 عفوا. دونك 2 عامل إكس ناقص 2 ماشي ناقص واحد. جيد مزيان. ثم دونك هذه هو أ. دونك بي اش قلنا في البريزونطاسيون ديال خصنا اولا نديرو الحل ديال اف بريم دو اكس تساوي صفر. يعني غنحسبو غنديرو هادي بحال اما هادي اما هادي، جوج عامل اكس ناقص جوج تساوي صفر. يعني هاد جوج غيمشي لهنا غتكون اكس ناقص جوج تساوي صفر على 2 يعني صفر، يعني ان اكس كتساوي ماذا؟ 2. مزيان. ثم دونك راه حلينا اف بريم دو اكس تساوي صفر مباشرة. يعني غنديرو الطابلو، هاد الطابلو منها غنديرو بعدا الطابلو ديال لي سين، عاد منها غنمثلو يعني لي فارياسيون، غنحصلو على طابلو دو فارياسيون. دونك هنا جوج، دونك هنا راه غنديرو الصورة ديال، دونك هنا أ من الأول هي ماذا؟ أكبر من صفر، يعني دونك إشارة أ هنا زائد، وهنا عكس إشارة أ. إلا كانت هنا ناقص إكس أس 2 ولا ناقص 3 إكس أس 2 ولا المهم ناقص هنا، يعني كتكون ناقص هنا وهنا زائد العكس. دونك هنا ماذا؟ الدالة غتكون هنا اش تناقصية، وهنا غتكون تزايدية. وهنا نسينا يعني في الجدول ما وضحناش مزيان يعني بلي فيش ملي درنا لي فليش و لي سين. دونك هنا غنوضحو مزيان. هنا راه تنديرو فيه لا ليميت عند ناقص ما لا نهاية اللي حسبناها، اللي هي ماذا؟ زائد ما لا نهاية. يعني هنا لا ليميت إكس إلى ناقص ما لا نهاية ديال إف ل إكس. وهنا غنحطو الصورة ديال ناقص بي على أ، يعني اللي هو جوج هنا. وهنا عاوتاني اش غتكون لا ليميت باش نفهمو مزيان دا زائد ما لا نهاية ديال إف دو إكس. دونك مزيان اللي هي زائد ما لا نهاية. وهنا الصورة ديال 2 محسبناهاش، دونك غنحسبوها. الصورة ديال 2 غتكون 2 أس 2 ناقص 4 في 2 زائد 3، يعني 4 ناقص 8 زائد 3 ناقص 4 زائد 3 غتعطينا ناقص 1. مزيان. دونك غتعطينا ناقص 1. دونك هي الصورة ديال 2 هي اللي حطينا هنا. مزيان. إذن هذا فيما يخص يعني سؤال بي. دونك بالنسبة للسؤال سي غتنتبهو مزيان لأن غنديرو في معلم متعامد ومنظم. إذن جيد. إذن كنرسمو المعلم متعامد ومنظم كما عرفتوه. إذن قبل يعني باش نرسمو سي دو اف خصكم تعرفو بأن الشلجم وهو عبارة عن شلجم سي دو اف سي ان بارابول. مزيان. البارابول راه تيكون عندو لي سومي، تيكون عندو السومي. هاد السومي كنرمزو ليها بأوميغا، يعني الصورة هي الصورة ديال هي عفوا
يعني ناقص ب على 2 أ، والصورة ديال ناقص ب على 2 أ. إذا هنا عندنا إكس أس 2 ناقص 3 ناقص 4 إكس زائد 3. هنا أ كتساوي 1 و ب كتساوي ناقص 4 و سي كتساوي 3. إذا ناقص ب على 2 أ هو ماذا؟ ناقص 4 على 2 في 1، يعني 4 على 2 يعني 2. دونك وراه يعني أوميغا 2. وحسبنا الصورة ديال 2 راه حسبناها يعني في المثال السابق، عطاتنا ماذا؟ ناقص 1. دونك مزيان، أول شيء غنديرو هاد غنحددو هاد الرأس، يعني الرأس. دونك هي 2 إكس 2 ها هو 2. دونك هاد لي زيكس هاد لي زيكريك. دونك غتستعملو نتوما التربيعات. هنا فين غيكون الرمز يعني شلجم، يعني غيبدا الشلجم. وبالنسبة خصنا نعرفو بأن البارابول إلا كانت أ، يعني إلا كان أ بوزيتيف راه البارابول كيكون هكا. إلا كان أ نيجاتيف كيكون هكا. مزيان. و تاني حاجة خصنا نبينوها، خاصة هادي خصنا نبينوها. دونك غنديرو التقاطع، يعني لانترسيكسيون ديال سي دو اف افيك لي زاكس. دونك اكس ديزوردوني قلنا كنحسبو الصورة ديال 0، وراه حسبناها ديجا. 0 أس 2 ناقص 4 في 0 زائد 3 لقينا فيها 3. مزيان، يعني غيتقاطع مع محور يعني الأراتيب، محور الأراتيب في ماذا؟ في 3. هنا 0 3 0 3 هنا. مزيان. ثم حسبنا يعني مع لي زاكس، مع اكس يعني دي زابسيس، غنحسبو يعني المعادلة، يعني إكس أس 2 ناقص 4 إكس زائد 3 تساوي 0. دونك دلتا، دونك هنا أ كتساوي 1 راه درناها، بي كتساوي ناقص 4 و سي كتساوي 3. يعني بي أس 2 ناقص 4 سي، يعني ناقص 4 أس 2 ناقص 4 في 1 في 3، يعني هنا 16 ناقص 4 في ناقص 12 غيعطينا 4. دونك هنا الدلتا أكبر من 0. دونك أدمي جوج ديال دو سوليسيون. ناقص بي زائد جذر دلتا على 2 أ ناقص 4 زائد جذر دلتا جذر 4 على 2 في 1، يعني 4 زائد 2 على 2، يعني 6 على 2 كتساوي 3. و إكس 2 ولا العكس بحال ناقص بي ناقص جذر دلتا على 2 أ ناقص 4، هنا فين كيكون الاختلاف، ناقص جذر 4 على 2 في 1، يعني 4 ناقص 2 على 2، يعني 4 ناقص 2 يعني 2 على 2 كيساوي 1. دايما تبقوا بهادي، هذا سميوه إكس 1 وهذا سميوه إكس 2، لا عليناش. دونك غيكون التقاطع هنا مع محور الأفاصيل فاش في ضد الأفصول 3 نقطة 0 3 وفاش في 0 1. وهذا غيمشي يتقاطع مع محور الأراتيب لا يعني في 3. إذا غتشوفو هنا، إذا هنا لا بأس أننا نزيدو واحد سميتو الصورة ديال مثلا 5، هي 5 أس 2 ناقص 4 في 5 زائد 3 معليش. دونك 25 ناقص 20
زائد 3، يعني 5 زائد 3 كتساوي 8. معليش دونك هي كبيرة ولكن لا بأس. إذا غنجيو من هنا، ها هو، غيتقاطع مع هاد الجزء هذا، يتقاطع مع 3، يعني مع محور الأفاصيل، عفوا مع محور الأفاصيل 3، وغيمشي غيطلع، نخرجوه غير شوية صافي راه مزيان. ثم نفس الشيء هاد الجزء هذا ها هو غيمشي، ثم الجزء الموالي يعني هاد الجزء هذا غيجي من أوميغا من الرأس، ثم يتقاطع مع محور الأفاصيل في 1، ثم نمددوه حتى التقاطع C2F مع محور الأراتيف في 3 في نقطة وصولها أرتبها 3 عفوا، وكنخرجوه واحد شوية. إذن هذا ما نسميه بالC2F. إذا لابد نديرو هاد الجيستيفيكاسيون في ورقة الامتحان باش ناخدو نقطة كاملة إن شاء الله. إذا لنا موعد إن شاء الله في تتمة الدرس، يعني بدراسة الدالة الحدودية من الدرجة الثالثة، وكذلك الدالة المتخطى إن شاء الله. إذا في موعد قريب إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.